السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم 8 ديال السيارات رخيصة للبيع. عندنا 4 ديال السيارات الخوت أقل من 2 ديال المليون. عندنا سيارة بمليون وستين ومليون وثمانين، وعندنا سيارة بمليون ومية وستين، وسيارة بجوج ديال المليون. سيارات ديال الدراوش الخوت. تبعوا معنا الفيديو حتى الأخير، وما تنساوش تابوناو معنا وتفعلوا زر الجرس وديروا واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا. الا بغيتو تشكروني فقط خلي لي لايك وهبط كتب لي كومونتير زوين. ها السياره رخيصه اللي كتسول عليها انا جبتها لك اليوم ان شاء الله. تبع معنا الفيديو بالتفصيل. نبداو بالسياره الاولى، هي البيجو 205. سياره ايسونس 6 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 350 درهم. فيها موتور جونيور، كنصح الخوت بموتور جونيور لانه ساهل في الريباراسيون ومطلوب في السوق، والبياس ديالو حتى هو موجود. بالنسبه لهاد السياره اللي معانا فمولاها كيطلب فيها 18000 درهم، مليون ومية وستين. ثمن الخوت مناسب لهاد السياره. السياره باقا نقيه. البياس ديال هاد السياره الخوت راه موجود ورخيص. فين ما مشيتي البياس ديالها موجود ورخيص، والسياره صباره وايكونوميك اقتصاديه وسهله في الريباراسيون ديالها كامل. فيها بنوات جداد، موتور مليح، ايكونومي اقتصادي، كاروسري صحيح. والرقم الهاتف الخوت ديال هاد السياره غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. ودابا ندوزو للبيجو 309. هاد السياره حتى هي رخيصه في الثمن، موديل 87. فيها 7 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 350 درهم. سياره ايسونس، سياره واقفه. اللي بغى هاد السياره كتواجد بمدينه الدار البيضاء. كما كتشوفوا معنا الكوسانات ديالها باقيين مزيانين، الصالون ما بيش. سياره نقيه خاصها شي دويره خفيفه، والله يسخر الجميع. الثمن مناسب في هاد السياره الخوت، رخيصه. هو 13000 درهم، مليون وستين الف ريال. ثمن الخوت راه مناسب لهاد السياره. اللي بغاها ياخدها يمشي يشوفها، الا عجباتو. الا كانت السياره ريقل يتكل على الله، والله يسخر الجميع. بالنسبه للخوت البياس ديال هاد السياره حتى هو راه موجود. فين ما مشيتي البياس موجود ديالها. الثمن هو 13000 درهم، والثمن قابل للنقاش وللمفاهمه، والرقم في صندوق الوصف. ودابا ندوزو لفيات اونو. بالنسبه للخوت لهاد فيات اونو الموديل ديالها 96. احسن الموديلات من 96 حتى ل 2003. الا لقيتو ايسانس حسن لكم من المازوت، لان ليسونس كتكون باقا الكاروسري ديالها باقي شاد باقي صحيح. ماشي بحال المازوت، لان السياره العمر ديالها كيفوت 20 عام. راه اكيد ان الكاروسري ديالها كينقص شويه، ما كيبقاش كي كان. وحتى البوراج كيشد في هاد الفيات اونو بكثره، هي والفيات باليو. داكشي علاش تحكروا على النويمرات يكونوا ريقل. بالنسبه لهاد السياره فيها 6 الخيل، وكتخلص في الضريبه 350 درهم. والثمن ديال هاد السياره مناسب. السياره باقا نقيه، 2 المليون، والثمن قابل للنقاش. ودابا ندوزو لبيجو 309، السياره الثانيه اللي معانا. الاولى اللي دوزنا ايسونس، وهاد السياره اللي معانا مازوت، موديل 87. فيها 8 الخيل، وكتخلص في الضريبه 1500 درهم. ثمن الخوت ديال هاد السياره مناسب، مليون وثمانين الف ريال، 14000 درهم. ثمن الخوت ممتاز في هاد السياره. والسياره الخوت الرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. كتواجد كذلك بمدينه الدار البيضاء. السيارات بجوج كيتواجدوا بمدينه الدار البيضاء. كما كتشوفوا الصبيغه ديالها مزيانه، بنوات مزيانين، موتور نقي، الوريقات فيها خالصين. واللي بغات السياره اللي يسخر ليه البياس ديالها حتى هي موجود، الريباراسيون ديالها ساهل. وفين ما مشيتي الخوت البياس ديالها موجود، ديال بيجو حتى الرونو الداسيا بياس موجود في المغرب. ودابا ندوزو للرونو 19. هاد السياره من نوع ستوريا ديازل، موديل 95، الديوانه 2002. السياره مازوت، بنوات جداد، مونتوسور جداد. راكبه عليها لاشين حتى هي جديده. فيها صباغه باقا نقيه، بنوات جداد كما كتشوفوا في الصوره. واللي بغى هاد السياره راه ايكونومي اقتصاديه في المازوت. فيها موتور توربو،
كما كتشوفوا معنا الكوسانات ديال السياره باقي نلقاها الصالون مليح. والثمن ديال هاد السياره الخوت كيطلب فيها 45,000 درهم، وتيقول جي وركب السياره ما خاصها حتى شي حاجه، كلشي مريقلو ليها، كلشي امارش. والرقم الهاتف ديال صاحب السياره غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. كتواجد بمدينه الراشديه. ودابا ندوزو البيجو 405 405 سياره مازوت موديل 88 فيها وريقات صغار الخوت. هاد البيجو 7 ديال الخيل فقط، وكتخلص في الضريبه 700 درهم. الديوانه الخوت في 94. السياره باقا نقيه، ايكونومي اقتصاديه في المازوت، الكاروسري ديالها صحيح، مكيشدش فيها البوراج. سيارة صالحة للسكوس، للعروبية، للمدينة. معروفة البيجو 405 راه الصح والعمل. اللي بغى هاد السيارة الرقم الهاتف ديال المولى غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. الثمن ديال هاد السيارة مناسب، 28,000 درهم، 2,160,000 ثمن قابل للنقاش. ودابا ندوزو للداسيا لوغان. هاد السيارة موديل 2009 مازوت، كتخلص في الضريبة 700 درهم، ضاربة في الكيلومتراج 156,000 كيلومتر، بواطا فيتاس 5 مانييل. موتور فيها مزيان، بنوات جداد، صباغة نقية ديال الدار. كتواجد بمدينة سطات. السيارة باقا نقية كما كتشوفوا في الصور. الكونتور ديال السيارة كلشي باقي مليح، كلشي خدام امارش، الموتور فيها باقي نقي. وبالنسبة اخويا لهاد الداسيا راه الثمن تيطلب فيها 55,000 درهم، 5,500,000 ثمن قابل للنقاش وللمفاهمة. ودابا ندوزو الاوبيل كورسا. هاد السيارة الخوت توت اوبسيون، فيها كليما، زاج الكتريك، فولون اسيستي، سنتراليزي، بنوات جداد، موتور فيها مليح، 4 سيلندر، بواطا فيتاس مانييل 5. سيارة نقية كما كتشوفوا في الصور. كتخلص في الضريبة 700 درهم، وريقات صغار، 5 ديال الخيل، موديل 2008. كونسوماسيون ديالها راه فيه بالكونسوماسيون 4.5%، ما كتاكل والو. والبياس ديالها راه تا هو ديال لوبير راه كاين في المغرب موجود، كنوات جداد. والثمن ديال هاد السيارة الخوت هو 6,500,000، 65,000 درهم ثمن الخوت قابل للنقاش وللمفاهمة. والرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. واللي تبع معنا الفيديو الخوت حتى الاخير وشاف معنا هاد السيارات اللي جاو باثمنه مناسبه، الا بغيتي تشكرنا خويا شكرنا فقط في كومونتير وخلنا لايك. ولا كنتي ما مشتركش في القناه اشترك معنا باش ان شاء الله نزيدو القدام ونجيبو سيارات ممتازه ونواكبوا معكم الخوت هاد العمل الخيري اللي كنديرو ديال تنجيب لكم سيارات حتى لعندكم بالارقام الهواتف بكل شيء. فهاد العمل كنديروه عن حب الخوت، ماشي على وديت الفلوس. شكرا لكم، الى اللقاء في سيارات اخرى ان شاء الله.